عشان كده وانت بتختار الوان الديكور لازم تاخد بالك جدا من اختيار الاضاءه المناسبه وانت بتختار الالوان للشقه بتاعتك. خلي بالك اختيارك للالوان ما بيكونش معتمد فقط على اللون اللي انت شايفه في المعرض او المكان اللي انت بتشتري منه الالوان اللي هتبيض بيها الشقه او اللي هتعمل بيها الفرنتشر بتاعك. بالعكس الموضوع بيعتمد اعتماد كلي على نوع الاضاءه المستخدمه كمان. مثلا الاضاءه الطبيعيه بتدي لك احساس اكتر بالواقعيه وباللون وبدرجته الحقيقيه. يعني زي مثلا لو انت عندك شباك فالشباك ده بيدخل لك نور فبالتالي هتشوف اللون بحقيقته. ولكن الاضاءات الصناعيه بتفرق جدا في الموضوع ده. يعني لو عندك مثلا استخدمت اضاءه وورم اكتر فساعتها انت بتدي المكان احساس بالدفء فبالتالي بتلاقي الالوان مختلفه ورايحه ناحيه الالوان الدافيه اكتر. ولكن لو بتستخدم كولد كالرز مثلا يعني وليكن لو اضاءه بيضاء او اضاءه مزرقه شويه ساعتها بيديك احساس بالبروده والالوان بتبقى رايحه ناحيه الجريش شويه. كمان شده الاضاءه بتفرق جدا. لو الاضاءه قويه الالوان هتبان افتح ولو الاضاءه ضعيفه الالوان هتبان اغمق. عشان كده وانت بتختار الوان الديكور لازم تاخد بالك جدا من اختيار الاضاءه المناسبه اللي تناسب الذوق والجو العام للمكان. جرب تشوف الالوان في اوقات مختلفه من اليوم وتحت انواع اضاءه مختلفه علشان تتاكد انها تديك الاحساس اللي انت عايزه.